نوميديا نوجه لها تحية كبيرة، هي تسحق التمثيل. لي انا pour moi يستحق. donc انا ريفكا ما سيبورتيش. رشيدو هذاك يعجبني. وش رايك في مشاهير السوشيال ميديا اللي دخلوا عالم التمثيل وراح نشوفوهم هذا رمضان؟ هي كانوا كاين ماشي تقريبا كامل، كانوا شغل يستحق الوجود تاعهم في التمثيل، mais ماشي كامل، كاين شغل يديروا برك، كاين اللي يستاهلوا كاين لا لا. نوميديا نوجه لها تحية كبيرة، هي تسحق التمثيل. كاين ستانلي وهذوك عبدو اشكا ريفكا، هذوك يستحقوا يمثلوا. كاين زكي اربي ثانيك، زكي اربي هذاك في السوشيال ميديا وداير حاله هذاك، وشمسو هذاك شمسو ثاني هذاك نوجهوا له التحية ثانيك شمسو، وقت داير حاله خويا، bonne continuation ان شاء الله. كاين اللي يستحقوا كاين اللي ما يستحقوش. كيما نشوفوا ستانلي انا pour moi يستحق. نوميديا oui possible. j'aimerais beaucoup كيما نقولوا نعاودوا نولوا اليامات زمان، تولي اليامات تاع ثمان عريوات، تولي اليوم التمثيل تاع بكري كدا حاجة مليحة كيما نقولوا، وتكون نقية bien sûr، هذا هو الصح. من الاخر كاين اللي يستاهل وكاين اللي ما يستاهلش. كيما رشيدو هذاك يعجبني، رشيدو. كاين عبدو اشكا يعجبني ثاني، هذا ما كان اللي يعجبوني، اما الاخرين ما يعجبونيش. كاين رشيدو عبدو اشكا، هذو هما اللي يعجبوني. من نوميديا الزول معروفة هذيك، انسانه عندها واحد النشاط، عندها واحد l'effervescence كيما نقولوا، واحد الحيوية تقدر تمثل هي. حنا المستوى تاعنا يقدروا يدخلوا. دوكا انا كي نقول لك باللي واحد اسمو influenceur ولا influenceuse تدخل في التمثيل، يدخل في التمثيل بصح شوفوا ماشي زعما كون يجوا الخبراء تاع الصح تلقاها بالك ماشي هو يدير في التمثيل الحقيقي تاع اللي هو ال niveau طالع، خاطر كل بلاد حنا عندنا التمثيل ماشي ما عندناش تمثيل، بصح ما كاش la concurrence. هذا سؤال في الصميم، يعني pour moi انا نشوف فيهم باللي يخدموا غير على جال هذيك باش يدير par exemple طاق كاش ماركة، par exemple هذه ريفالدي ولا هكا باش يجيبوا دراهم باش كذا يخدموا، mais هذا لا هكا ما تصلحش، لا ماشي شوف تا واحد يصلح، كاين اللي مليح وكاين اللي ماشي. donc انا ريفكا ما سيبورتيهش، ريفكا ماشي حاجة اللي راح يفيدنا كذا، يدير في عفايس تبهلي الامور هذيك l'essentiel. كاين المليح وكاين الحار، ما نقدرش درك نحكي لك اش كاين. شخص واحد مليح هذاك رشيد، اسمه رشيدو انا يعجبني، شغل jeune صغير وكذا وطموح، ومنا انا سيبورتي بنادم كيعود حاب يطلع، حاب يديباسي، حاب يغير البيئة اللي راه، هذاك مليح رشيدو. c'est très les hommes رشيدو نموت عليه.